مدرب طنزانيا الجزائري يهاجم المغرب ويلجأ إلى الحرب الإعلامية قبل مواجهة الأسود. السلام عليكم متابعينا الكرام، لا تنسوا دعمنا بلايك للفيديو والاشتراك في القناة وتفعيل زر جرس التنبيهات لتتوصلوا بجديد الأخبار الرياضية. لجأ الجزائري عادل عمروش مدرب المنتخب التنزاني إلى الاستفزاز عبر استغلال منابر بلاده، حيث اتهم المغرب بالاستفادة من امتيازات في المسابقة القارية. واتهم مدرب طنزانيا خلال لقائه في أحد البرامج التلفزيونية الجزائرية أن الجامعة المغربية لكرة القدم تستغل قوتها لفرض أمور في صالحها. وأضاف عمروش أنهم أصبحوا متفرجين فقط، متهما المغرب باختيار حكام المقابلات وفرضهم على المنافسين. كما أشار إلى أنه خلال مباراتهم في تصفية كأس العالم كانوا يريدون إجراء المقابلة زوالا، لكنهم تفاجأوا بتنظيمها ليلا نزولا عند رغبة المنتخب المغربي. وجاء هذا التصريح الغريب بعد أقل من 24 ساعة من استضافته في قناة مغربية، والتي تمنى فيها نفاقا الحظ الجيد للمنتخب المغربي. ويذكر أن المنتخب المغربي سيواجه منتخب طنزانيا يوم الأربعاء المقبل على الساعة 6 مساء، وذلك برسم الجولة الأولى من دور المجموعات لكأس أفريقيا للأمم المنظمة بالكوت ديفوار. شكرا لكم على حسن المتابعة، لا تنسوا دعمنا بلايك والاشتراك وتفعيل زر جرس التنبيهات.